تروح لها. نست الزوراء، نست الزوراء ام الخير، زوراء اللي كنت لاطشات بدين الزوراء 24 ساعة، هسه صارت. وبعدين انت تريد تروحين للمول، ليش تسوين بال face tag وتقولين حروح للمول وتخلين الشعب العراقي كله ينشل حاله وكلها شيل ابو عبود للمول، الدنيا تشتعل، المرور يتعطل. لا واللي قلت لك ذاك يوم وحده تعترض ليش الخميس ما يخلون الشباب يطبون؟ ليش خاطيه؟ ايش عليك انتي؟ ليش يعني ايش عليك انتي؟ خميس بس عوائل. لو الا تريدين الجيش الالماني كله هناك لابد، كلها هيجي كلها. وين هاي سوت tag؟ وينها؟ لك يمكن ذيك لك. وبعدين انت جاي للمول ركض على الحمام ليش؟ لان بي مرايح وطق لا ما طق، يطق لا ما طق، وتاقات وصور 6000 ألف ومليون صورة بالحمام، شبيك؟ وإذا قاعدة بالمطعم حتى لو تنزل معهم هيك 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 هالقد وانت صغير تحرق أمه بالصور، ناس يتحمس كلها هيك هيك وهيك يم الماعون يم الماعون، تحرق أبو الماعون. طبعا واللي شاف ال tag مالتها بالفيس راح جاب 10 وياه، لك شد ابو عبود للمول ترس وقاعدة وشنو كله هيك، وتقعد بحرين ما شايف من بنات. بعد وانتي ما شايفه حمامات؟ ما شايفه اكل ومواعين؟ تقعدين تسفقين level المواعين والحمامات. واذا باوعت على اميتاب اكشن بالغلط يا بي الحقها، لو باسرائيل بيتهم التل ابي بطب وراها باوعت لي افوتها، واحدة باوعت لي افوتها. كل واحد جاب لك رقم الارقام وطاير غير بنيه، وكل ساعة بالرقم، وكل ساعة ادري لقط طير ابن النعال طير، كل ساعة بالرقم، وما تجي لاسيا، ما جتي الاثير، ما جتي الكورك، ما جتي الامنية، الاتصال، ولا اي شيء. تلقى جماعة جايين وياي معود امشي ما تريد الرقم، وهو لاطش ما فوته، والله ما فوته، غير باوعت لي، غير كفرت هي من باوعت لي ما فوتها والله. اليوم بايت هنا بالمول، بايت ما عندي شيء. ايه وبالنهاية هي تروح لبيتهم ويظلون هو جماعة يتعاركون من يدفع فلوس التاكسي. والله ما شايل، والله انا والله ما ادفع. قاعد ايش بيك؟ جنب بيتك يا رنجو صار ساعة واحبك والرقم، وهي ترجع البيت، ومن نرجع للبيت هو شنو كله ينام. دا تفكر بيه، انا متأكد دا تفكر بيه، وهي لا تفكر بيه. هاي بالفيس تاقات الصور مال الحمامات ومال المواعين والدنيا مشتعلة. وبالنهاية من تكفكف كل شي تخلص هم ترجع تسوي هذا هاشتاج ليش ما يخلون الشباب يطبون الخميس بس عوائل؟ ليش؟ خلوهم يطبون الخميس عليك. وهو بعده مصر دا تفكر بيه، والله دا تفكر بيه. الا باكر للمول، انا حقين للمول باكر، انا تروح اول ساعة تجي للمول. اي انا اقول لك هي تجي، انت توكل بالله باكر وانت وجماعتك للمول. وبالنهاية لا تنسى تسوي subscribe لقناتي على اليوتيوب، و like و share و comment، طشوا الفيديو واقول لكم من يبغى راح تروح للمول نسوي.